يعني يمكن هلا يبلش يطلع صوت عادي. زي زي انت اطلع على زكريا ولا على الكاميرا؟ هيك منيح؟ انا هذا علاء الدين وهذا انا حسين. هلا انا وياه اثنين designers، بنحس ال posters زي ما الكانفاس شيء مهم وبيعبر ايش هو الفن، ال poster هو ال poster ال poster هو الاشي اللي بتشوفه ايام الانتخابات، هذا هو ال poster. بتعرف ايش؟ بتعرف شو المشكلة؟ فكرة انه هو فكر انه هو مضايقني ضايقتني بزيادة. okay هلا عن جد ليش المعرض؟ 50 ب 70، 50 ب 70. ليش 50 ب 70؟ هذا المعرض 50 ب 70 زي اللي ما تحكي بوسترات 50 ب 70. ماشي، اللي هو مع 12 size ال poster 50 ب 70 اللي هو size ه، يعني مش كله، الأغلبية 50 ب 70. زكريا رح تعمل cut صح؟ غير شغلة ال size، غير شغلة ال size هسه فيش ثيم، فيش ثيم، ما في ثيم، ما في ثيم هيك؟ نعيد كل شيء سويناه لهلا. تعالوا تعالوا، مش عشاننا، عشانكم. تعالوا مش عشان انه والله انه اجيتوا وتعبوا space، experience منيحة لكم. انا المعرض حضرته، يعني انه والله اجيتوا ما اندليت، لا. هيا احكي معي فيديو كيف تنكتب. 50 70 معرض راح يصير ب استوديو، استوديو اللي هو بيجي قبال جزيرة وفا الدجان. يعني وانت نازل على البلد بعد اشارات الامير محمد ضلك دغري بصير في كزية على شمالك، هو بالضبط على اليمين في برندات خضر، في باب اخضر صغير عليه انتركم. هناك في parking. في parking. When you see me in misery, come on.